اجينا على المول مشان غيث بده يشتري صباط لبدلة الجائزة، فاجينا على لوبيتون. okay، وانا عجبني كعبين، تمام؟ بس فرجيكم اياه. عجبني هاد، okay، بس العالي في منه هون، لحظة فرجيكم اياه، بس اعلى من هاد لاني قصيرة فما بيلبق لي، بس رح اخذ هاد. وعم فكر يا اخذ هاد يا هاد، فشو رايكم؟ رح صور لكم اياه وصوتوا. من هذا المحل كان كعب عرسي، ما عم لاقي كعب عرسي هون، بس نفس الموديل، يعني نفس هذا الموديل، بس تبعي كان كله بالريق. بتعرفوا دايما بلبسه لانه كثير بحبه، لانه هون كله من تحت احمر، فانا I love هال brand كثير. بس فرجيكم، جابت لي هون مقاسي، حلبسهم وصور لكم اياه.